اي بس ان شاء الله بزاويه سلام عليك يا شيخ. قلت لك انا قال لك زاويه الحكم. قلت لك انا ان شاء الله ارجع لي. قلت لك انا الحمد لله الحمد لله. ديما مغرب ديما مغرب ديما مغرب. قلت لك ربحوا المره اللي فاتت. مالي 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 بعد ما شاء الله احتفالات المغرب سووها وعملوها الرجاله. ايهاب تعال ايهاب. والوليده سبت العاقه الوليده والوليده سبت العاقه المغرب باقه. والله سووها شباب. الحكم ظلمنا بس الله معانا. الحمد لله على نعمة المغرب. الحمد لله. هذه مش اول مره. امريكا دائما بناكلها وراح ناكلها كمان ان شاء الله في المستقبل. دائما بناكلها وراح ناكلها. دخلوا سايقين في نفسهم وعاملين حالهم راح يربحوا بس الحمد لله في نطرنا. الحمد لله الحمد لله. كنا متوقعين ان شاء الله ما يخيبوش ظننا والحمد لله انتصرنا ونتلفوا الفوز الجماهيري. ترتب يا جماعه يدك ترتب للفوز. الف مبروك للامه المغربيه من قلب اتحادي. تعالي هذا تعالوا شوفوا احتفالات الجمهور المغربي بعد هذا الفوز. شعورك فرحان الله رب العالمين. الله يا رب الله يا رب الله يا رب الله. يا الف مبروك والله اين ما رحنا بنذبح المغرب. كنا في الشيلي ونذبحنا الكوب وجينا اليوم غنذبح الكوب. ديما مغرب صار مبروك علينا مبروك ديما مغرب. تعال يا تعال. والله شكرا والله يا جد فرحان. الصوت مسموع. بارك الله الحمد لله ما شاء الله. مشاعر لا توصف. الحمد لله المشاعر لا توصف. احنا ديما عقدة امريكا. كل عقدة امريكا المغرب. ونجيبوها والله ما تروحي ويا ربي وشو صار قولوا جلداني العملية ونجيبوها والله ما تروحي ويا ربي وشو صار قولوا جلداني. اول حاجه كنبغيو نشكروا المنتخب الوطني على النتيجه الايجابيه اللي قدم اليوم. فضل تواجد جميع المنتخبات اللي قويه. المباراه ما كانت سهله بحكم التجربه ديال المنتخب الامريكي. كما كتشوفوا جميع الفئات تاع المنتخب الوطني حققوا جميع الالقاب. هذا منتخب حاصل على كاس افريقيا اخر نسخه وان شاء الله غنذهبوا للنهائي. وديما مغرب ديما مغرب ديما مغرب. الماتش كان قبل الماتش كان صعيب. كان ماشي الضغط علينا زعما كان الضغط ديال المباراه كيكون قبل ضروري. كيكون خاصنا ان شاء الله نربحوا نديروا شحال من حاجه. والله الحمد لله ما خيبناش وربحنا. كنشكروا الجمهور اللي جا كل واحد منين جا. حناش منين جا كل واحد منين جا. كنشكروه بزاف. كنشكروا اللاعبين اللي قاتلوا في التيران. كنشكروا الستاف الله سبحانه وتعالى العائلات ديالنا. كنشكروا كل شيء. والحمد لله باقي ما درنا والو. باقي الماتشات باقي شي 4 ماتشات ان شاء الله نفوزوا فيهم ان شاء الله. زملائي في الاستوديو معنا لاعبين منتخب المغرب بعد الانتصار الكبير. والمنتخب المغرب مصر على الإثارة والانتصارات والمفاجآت في هذه البطولة. بجانبي لاعب منتخب المغرب زياد باها. كونجراتيليشن الف مبروك. مباراة كبيرة. شعورك بعد الانتصار؟ On est très fiers
Je crois que depuis le début, on n'avait pas commencé bien, mais le coach il nous avait dit qu'il ne faut jamais lâcher. Ils nous ont mis un but, mais on a quand même gardé le sang-froid. On a essayé de nous créer des occasions et à la fin, avec un but de Wazan, on a pu égaliser et gagner au penalty. رسالة للجماهير الحاضرة والمؤازرة اليوم بشكل كبير. رسالة للجماهير. Aujourd'hui, ils étaient nombreux. Leur donner les merci, ils nous rendent toujours fiers et qui continuent jusqu'à la fin. شكرا كابتن يعطيك الف عافيه. انا في الاستديو معي مدرب منتخب المغرب نبيل باها. مدرب الكابتن، يعني وش اللي تغير بعد مباراه كلودونيا المستوى والروح؟ L'intensité les joueurs. Les deux premiers matchs un accident, on va dire. On n'a pas vu le vrai visage de notre équipe. Ensuite, contre la Nouvelle-Calédonie, on savait qu'il fallait gagner ce match avec un gros score pour passer meilleur troisième. Et à partir de là, les joueurs se sont lâchés. On a changé des joueurs qui nous ont donné satisfaction. Sur la deuxième mi-temps, on a refait encore des changements pareils qui ont fait la différence. C'est un travail d'équipe. Aujourd'hui, ce qu'ils ont fait les gamins, c'est exceptionnel. Et maintenant, il faut penser au prochain match et Inch'Allah يكون الخير. بما يخص المباراة القادمة مع مالي، منتخب سبق اللعب ضده في أفريقيا ومن نفس القارة، يعني ما هي تجهيزات المباراة هذه؟ Malheureusement, on va jouer contre une équipe de notre continent. On aurait aimé, on en parlait sur des réunions FIFA qu'on a pu faire avec tous les sélectionneurs d'Afrique. Et notre rêve, c'était d'arriver 4 Africains dans le dernier carré. Là, on va affronter une équipe. Il y a encore malheureusement une équipe africaine qui va sortir sur le prochain match. Mais bon, on les connaît, ils nous connaissent. Ça va être différent que la Coupe d'Afrique. Mais bon, on a tous les moyens pour pouvoir passer encore un tour. شكرا. هذا كان لقائي مع مدرب منتخب المغرب المنتصر. نعود لكم بالصوت والصورة.